ارضي ما تجيناش، كنت غزواني غني مش عليا الناس، مش على الناس مني شوية في ارضي ميناس. غزواني غني مش عليا الناس، مش على الناس مني. واش اختي نفكرك في واحد الشيء ولا تكوني نسيتيها؟ اختي الصيف هذا وبنادم كيتلف ليا شنو يدير. هنا اختي عندي هاد الخضرة غادي نديرها معمره، كاين اللي كيقول لها دولمه، كاين اللي كيقول لها محاشي. المهم انا كنقول لها خضرة معمره. وهذا ورق عنب. غادي ندير معكم هاد الشيء واللي فن البنات، واللي ما عمرها ما جرباتها تجربها معايا، واللي فايته مجرباها اختي راه عارفاني علاش كنهضر. ومباشرة غدا غتمشي اختي تقدي خضيره وغادي ديريها اختي لوليداتك. المهم هنا عندي اختي تقريبا 1 كيلو لاروب ديال الكفتة، درت معاه جوج كويسات ديال الروز، ماشي البسماتي البنات، غير داك الروز المصري. درت معاه واحد القبطه كبيرة ديال القزبر ومعدنوس، واحد 6 الفصيصات ديال الثومه، ودرت معاه بصيله مشلضه حمراء. تقدروا ديروا حتى الاخرى، غير الحمراء كتجي فيها بنينه، غتكون غير صغيرة. واحد جوج ميطيشات البنات حتى هما صغارين، قطعتهم مكعبات هكا صغارين كي كتشوفوا. شوفوا البصله راه رقيقه ومطيشه حتى هي رقيقه، ما بغيناش الطريفات يكونوا كبار باش منين تكونوا كتلويو ما يجيوكمش كبارين. المهم ما علينا. المهم انا موجودة عندي هاد الخضيره، نتوما داكشي اللي كيبغيو وليداتكم تقدري تعمري اي خضرة عندك تقدري تعمريها. هنا البصيله كي كتشوفوا راه كنسلقها واحد نص سلقه، كنقشرها من هذا سميتو، كنقشرها وكنقسمها هاد القصيمه بحال هكا، ماشي كاملة، غير كنقسمها غير من جهة وحده صافي، وكنخليها واحد تقريبا واحد 7 دقائق باش مني كتبغي تحليها كتجيك ساهله زوينة. الصراحة هاد الشهيوه البنات راه ما نقولش لكم، انا بعدا كتحمقني، لا انا لا وليداتي لا راجلي. المهم العطريه انتي وشنو بغيتي ديري العطريه العربية ديال الدولمه ولا ديال سبع بهارات. انا درت عطريه مغربية، تحميره، شوية الكمون، شوية البصل، شوية الكركم، شوية فيجيتا ولا كنور اللي عندكم. اللي مهم هو هاد دبس الرمان. دبس الرمان كيعطيها واحد اللذة وواحد الحموضة فن البنات. هاد دبس الرمان ضروري ما ديروه فيها. صافي زويته بلديه، نخلط هادشي كامل اختي. شوفوا كنفكروا بعضياتنا وكنشهيو بعضياتنا البنات، كل خير في محالة، وكل اللي ما كياكل القليل كياكل الكثير. الله يجيب الصحة والسلامة واللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال. كي قلت لكم راه الصيف هذا كندوي على الصيف بحال الصيف يلا دخل عندنا، حنا في فلوريدا راه العام كامل وحنا مصيفين. عرفتي راه كنتحمس كنتخيل راسي في المغرب. المهم ديك الحشوه اختي رانا عمرت بها هاد الخضيره، درت مطيشه، درت البصيله، درت ديك القريعه الصغيرة راه هي اللي درت لتحت. ناري البنات كي جات بنينه بنينه بنينه. انا خديت مطيشه حكيتها، ونفس العطريه اللي درت في الكفتة هي اللي غندير في la sauce. غادي نزيد عليها اختي معلقه كبيرة ديال مطيشه الحك صافي، وواحد شوية ديال الزيت البلدية، وغادي نخلطها مزيان مزيان هكا، وغادي نلوحها فوق من الخضرة اللي صوبت معاكم. انتم كي كتشوفوا الفيديو راه شارح راسو. غادي ندير هنايا واحد الطبيصيل فوق من هاد الخضرة باش غادي نلوح الماء الكافي اللي غطيب ليا فيه ديك الخضيره شوية، ما تكثروش البنات الماء. هنا ورق عنب مشاركاه معكم شحال من مرة البنات. غسلت ورق العنب وخليته هكا كيتسقطر صافي، غادي نلويه نفس الطريقة، راه نفس الحشوه ديال الخضرة ونفس الطريقة ديال الطياب، غير هو كيشد الطياب واحد شوية وعنده ساعتين ديال الطياب. وهنا غنعاود معكم اختي هاد الشليضه. واحد المتتبعه قالت لي ما عاودتيهاش معانا غن désabonner اختي من عندك. لا اختي ما نقدرش، خاص انتي اختي الحب. شوفي اختي فليفلات مشويين حمراء خضراء صفراء، شوية دنجال حتى هو مقلي، شوية l'avocat الا عندك، ديري اي حاجة عندك. راه شوفوا الهضرة، شوفوا تفننوا البنات ولوحي كلشي وخلطه راه كتجي واعرة البنات. شوفي كي قلت لك اللي كيزينها هي la sauce ديالها البنات. راه كي شفتوا فيها ال cornichon، فيها البصله حمراء مشلضه رقيقه، فيها مطيشه، كندير فيها tomates cerises كتجي زوينة في المنظر، وحتى هذه معليش. المهم اللي كيزينها هو السمق ودبس الرمان، كيعطيوها واحد الحموضة مع الخل المغربي ومع parmesan cheese كنحكو وكتجي روعه البنات، كتجي فنه، غير جربوها. شتي هذه هي السلطة اللي لا شاط ليك ما تضيعش، راه ما حدها كتبقى في الثلاجة وهي كتزيان، تقدر تبقى لك حتى 3 ايام، غير هي ما يكونش فيها البصله. البصله راه كتطلق الماء وما كتبقاش زوينة بالبصله. الا كنتي درتي بالزيت وكنتي معوله تخليها في الثلاجة بحال هكا تبقاي تحطيها بحال المقبلات، ما ديريش البصله. وهنا جي نطلعوا على الكويميله اختي ديال الخضرة. البنات حق الله العظيم الا تشهيتها لك وتمنيتك اختي تجربيها وتذوقيها باش تعرفيني علاش كنهضر. الى اول مرة، الى من البنات ديالي القدام راكم مجربينها ومعاودينها، وبصحتكم وبراحتكم. ونتمنى ان شاء الله فيديوهات كي قلت لكم يكونوا خفافين ظرافين على قلوبكم. بنات ما تنساوش ليا التعاليق، وما تنساوش ليا اللايكات، وما تنساوش ليا ال partage. والبنات رانا غنزعل عليكم اختي، وبلبلوها ياك قلت لكم اختي غزلان بلبلوها. المهم هاد الطبيصيل ديالنا اختي، شتي هادي الا كان فيك الجوع والله حتى تاكليه بوحدك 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 تاكلي هاد الطبيصيل، وحق الله العظيم غزال وخفيف. شوفوا الخضرة والكفته وكل شيء، ولكن راه خفيف. هذا اللحم ديال العيد البنات، درت تحت من هاد الملفوف كيجي بنين. نحل لكم شي وحيده وربي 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 وربي. وهنا اختي جيت نضرب بكم واحد الدويره هنايا في HomeGoods، نشوفوا شنو عندهم من جديد. فما مشيت كنديكم معايا اختي. مهم ما فيش بزاف د الحوايج، داكشي اللي كاين هو اللي كاين. اللي عجبوني عندهم هاد الزرابي غزالين، ولكن ما كاينينش كبار، كاينين غير هاد الصغيورين ب 80 دولار. فني البنات راه ما باينينش، ولكن غزالين. اللي خاصها شي زريبيه صغيوره. ايوا صافي كما العادة غندير لكم دويره وبلا ما نبقى نبلابلابي عليكم اختي، ندير لكم شي موسيقى ونخليكم تفرجوا على خاطركم. صراحة ما فيه حتى جديد، غير مني فات مني دخلت قلت نبارطاجي معكم هادشي اللي شفتو صافي. المهم ما كاينه شي حاجة جديدة، ما عجبتني حتى شي حاجة، داكشي اللي كاين هو اللي كاين. يعني ما كاينش الجديد. اللي بانوا ليا هما دوك الزريبيات، ولكن غير صغارين، زوينين، غير ما باينينش البنات. دوك الزرابي فنين بحال الموبرة، بحال زرابي ايرانيين رطبين فنين كيحمقوا. صافي ودرت معكم اختي واحد الدويره هنا خفا زربا. ما تنسيش اختي ليا like الفيديو اللي عجبك طبعا، وبارطاجيو البنات القناة، وانتظروا الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي يكون ان شاء الله ديال ال week-end، اللي كيكون فيه خريجة مع صحاباتي، ولا المهم شي حاجة اللي زوينة ان شاء الله من دوك الفيديوهات اختي اللي كيعجبوكم. حتى هنا وغنكون ساليت معكم الفيديو. تصبحوا على خير، ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. وكي قلت لكم اللي وجربت شي وصفه. ما تنساش تطاقيني في الانستغرام، راه نسيت ما خليتوش لكم في الفيديو اللي فات، انا نخليه لكم في هذا ان شاء الله. دخلوا عندي البنات الانستغرام، غادي نبدا ان شاء الله من هذا الاسبوع غادي نبدا نحط في الانستغرام اكثر من اليوتيوب، وغادي نكون ان شاء الله معكم حاضره كل يوم باذن الله.